ساعات بسمع حاجات في الشارع كده وانا ماشي بين الراجل ومراته، وببقى مش عارف هو اللي انا سمعته ده حقيقي. بيبقوا ماشيين في الشارع ومعاهم عيالهم، وتلاقي الراجل بيقول لمراته انت غبيه يا بنتي، مش بقول لك مش عارف ايه، ويكملوا كلامهم عادي. او يقول لها انا شغل البهايم ده ما بحبوش، وهي ترد عليه وتقول له قول لنفسك. او ست بتقول لجوزها تلم بدل ما لمك في الشارع كده وسط الناس. معلش يا جماعه ثانيه واحده بس عشان نفهم، لما ده العادي في الشارع امال بتعملوا ايه في بعض في البيت؟ والاجدد بقى لما اسمع جمل زي دي او افظع من دي، بس طبعا مش هينفع اقولها، واسمع بعدها صوت ضحك، اللي هو ده كده هزارهم مع بعض. مش فاهم اذا كانت دي الدعاء بقى، اما لما بتتخانقوا بتقولوا ايه؟ طبعا كلنا عارفين ان في الحالات دي الخناقات مش بتقتصر على الكلام، وبيدخل فيها حاجات تانية قد تصل لاستخدام مهارات المصارعه الحره. والحقيقه ان البيوت فعلا بتنهار بمجرد ما يقل الاحترام. احنا مش محترمين بعض في الحياه العاديه اصلا عشان نقدر نحترم بعض وقت الاختلاف. هيحصل ايه لو انت بتطلب من مراتك بدل ما تقول لها هاتي لي اشرب، تقول لها معلش يا حبيبتي وانت جاي ممكن تجيبي لي معاكي اشرب؟ بدل ما تقول انا 100 مره قلت الباب يتقفل، ما تقول حبيبتي معلش ما تنسيش الباب زي كل مره. بدل ما تقولي له هات معاك لبن وانت جاي، تقولي له حبيبي لو قدرت تجيب معاك لبن وانت جاي يبقى كتر خيرك. تغيير بسيط جدا في صيغه الكلام هينقلنا لمستوى تاني من الاحترام. فحتى لما نيجي نختلف بقى هيبقى عندنا مساحه نقفش فيها بدون ما نقل ادبنا على بعض، لان طبيعي وقت الزعل بيكون كل واحد عايز يقفش على التاني حتى لو في الكلام. فلو احنا كلامنا العادي كله دباديب وقلوب، فبمجرد ما نتكلم جد ده هيبقى قمه القفش بالنسبه لنا. انما لو كلامنا العادي كله تهزيء وقله قيمه، فاكيد وقت القفش هيبقى كله مرمطه وشتيمه. الراجل لو عايز حاجه من الست فالاحسن انه يوصل لها انه عايز كده عشان بيحبها وبيخاف عليها، مش اللي هو هتعملي كده واذا كان عاجبك. فتبدا هي تروح تتكلم في ظهره وتحس انه عايز يخنقها مش اكتر. نفس الوضع مع الست اللي ما بتسمعش كلام جوزها وتقول له انا حره، وتحسسه انه مش راجل، وده اسوأ احساس ممكن يوصل للراجل في حياته، حتى لو ما قالش ساعتها عشان ما يبينش ضعفه. ده غير ان الحياه مشاركه، فلما تشوف اللي قدامك مضغوط تخفف عنه مش تولعها انت كمان. يا جماعه البيوت اسرار، فتطلع سرك لشيخ مجهول على النت ولا صاحبك ولا صاحبتك تحت مسمى انك بتاخد رايه، ده من اكبر اسباب انهيار البيوت. لان غالبا الردود ما بيكونش ليها اي علاقه بالواقع، او مبنيه على تجارب شخصيه مش مشابهه لتجربتك باي شكل من الاشكال. ويلا الروعه بقى لما تلاقي الشيخ ده واخد قصتك ومنزلها على النت عشان الناس تتعظ. فحتى لو شال اسمك عدد مهول من الناس هيحصل لهم مشاكل كتير جدا بسبب خوفهم من الوقوع في المشكله اللي قروها، مع انها في الواقع ممكن تكون ابعد ما يكون عنهم. ده غير ان مستحيل تتكرر بنفس ظروفها بنفس تفاصيلها باشخاصها مره تانية في حته تانية، فمفيش فعلا اي فايده من نشرها. فلازم نتجاهل المنشورات والقصص اللي بالشكل ده تماما، ولا حتى لو على سبيل التسليه او الخبره، لان الفساد اللي وراها رهيب. عايزين نتعلم ونبني خبره نرجع لاحسن واحد كان بيعامل اهله ونتعلم منه. حبيبنا عليه الصلاة والسلام سيدنا محمد كان بيدلع زوجته مش بيندهها باسمها. سيدنا محمد رغم كل مشاكله كان في خدمة أهله وبيساعدهم في البيت عادي جدا. مش تلاقي واحد شغال أي حاجة والله بيروح ينام في الشغل ويرجع البيت يعمل لسيس سيد وتلاقي روحه في مناخيره. حتى في الخناقة سيدنا محمد لما اختلف مع زوجته وحكمه أبوها كان هو اللي بيدافع عن زوجته من أبوها، مش زي دلوقتي الواحد فينا بيتخانق فيمسح بكرامتها الأرض. الراجل بيحترم الست لما تحترم رجولته، والست بتحترم الراجل لما يحترم تكوينها ومشاعرها. الست بتحترم الراجل اللي يقدرها ويعرف قيمتها ويتقي الله فيها ويعملها بالحسنى والكلمة الطيبة، وما يكسفهاش قدام الناس وقدام ولادها، ويخلي لومه وعتابه ليها باحترام وبينهم وبين بعض. والراجل بيحترم الست اللي بتصونه وما تتكلمش في عرضه ولا تتكلم عليه إلا بالحسنى، وتحفظ سره وما تعليش صوتها في البيت عليه أو على اللي حواليها. إنما اللي بيحصل دلوقتي للأسف وخلى الاتنين ما يحترموش بعض إن كل واحد فاكر إنه قادر يعيش من غير التاني. الست بقت سترونج مش عارف إيه، والراجل بيقولك ما أنا لو انفصلت هبقى ملك زماني. والحقيقة إن الست المسترجلة بتخسر والراجل اللي متنسون بيخسر برضه. الست زمان كانت بتحترم الراجل وتصون وتقول ده سيدي وتاج راسي، دلوقتي تمشي بكل فخر وتقول لك ده زي الخاتم في صباعي. في الاخر انا عايز اقول ان الحياه صعبه والزمن صعب، فنسهل على بعض لاننا فعلا في حرب، فنحارب جنب بعض احسن ما نحارب بعض. كل واحد فينا جواه ضعف ما بيحبش يظهره ومحتاج التاني جنبه، فحسوا بالنقطه دي من غير ما تتقال، لانها لو اتقالت بتكسر النفس كسره بيكون رجوعها محال. سلام.